بكم في فيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نحضروا الصفة ديال الكسكسو. بالنسبة للكسكسو غادي نحتاجوا سميده عادية ديال الكسكسو. بالنسبة للكميه تختاروا الكمية اللي نتوما كتحتاجوها. صافي غنجيبوا الماء يعني عادي بحال كيما غادي نوجدوا الكسكسو. صافي غنجيب الكسكاس غادي نبدا تفور التفويره الاولى ونرجعو نتلاقاو. عندي هنايا كاس ديال الحليب غادي ندير فيه واحد جوج عويدات ديال القرفه، الزا ديال الزهر. انا هنا كنستعمل زهره البرتقال تتكون فيها نكهة. صافي غادي نردو يسخن شوية. هذا هو باش غادي نسقي للمرة الثانية. صافي غادي نردو على البوطه حتى يغلى وغادي نرجع. المرة الثانية واحد شوية ديال الملحة، شوية فقط. صافي غادي نردها تفور للمرة الثانية. طبعا غنكون عطيتها كمية كافيه ديال الماء. نسقيها بهذاك الحليب اللي وجدنا من قبل، طبعا راه تيكون بارد. وغادي نخليه تقريبا واحد 5 ديال الدقائق عاد نعاود نفورو. صافي غادي نضيف واحد معلقه كبيرة ديال الزبدة. صافي غادي نردها تفور المرة الاخيرة.